مساء الخير. إلى 41 درجة سترتفع مقاييس الحرارة يوم غد الجمعة بعدد من أقاليم المملكة. تفاصيل أوفى في نهاية النشرة. في الصباح ستلاحظون تمركز كتل ضبابية إذا كنتم بالسهول الشمالية، فيما ستكون السماء صحوة بباقي الأرجاء. هذا وستسهب رياح قوية على السواحل ما بين آسفي والصويرة وعلى أقصى الأقاليم الصحراوية، مع احتمال تطاير الرمال بهذا الأخير. خلال النصف الثاني ليوم غد ستستمر الرياح والزوابع الرملية بنفس المناطق، في حين سيتحول الطقس إلى شديد الحرارة بسوس وإلى حار نسبيا بالسهول غرب الأطلس وبالجنوب الشرقي للبلاد. درجات الحرارة الدنيا ستعادل 8 درجات بإفران، 10 بوجدة، 11 بفاس، 12 درجة بتطوان، 14 درجة هنا بالدار البيضاء وآسفي، 19 درجة بأكادير، و24 درجة بالسمارة. المقاييس القصوى ستصل إلى 30 درجة بوجدة، كذلك برشيدية، 35 بمراكش، 39 درجة بالسمارة، 37 بأكادير، و40 درجة بمدينة العيون. خلال اليومين المقبلين فالأجواء ستكون مستقرة والحرارة معتدلة بكل ربوع المملكة باستثناء الأقاليم الجنوبية، حيث الطقس حار نسبيا يوم السبت، الشيء الذي سيتراجع يوم الأحد بمشيئة الله. المديرية العامة للأرصاد الجوية أصدرت نشرة إنذارية من المستوى البرتقالي. المديرية تتوقع من خلالها موجة حر مقاييسها قد تصل إلى 41 درجة طيلة يوم غد الجمعة بكل من أوسرد، وادي الذهب، العيون، بوجدور، تارودانت والسمارة. بهذه النشرة الخاصة نكون قد وصلنا إلى نهاية النشرة الجوية. فرجة ممتعة على دزام.